عمرني كنحسابني على الزوج ديالي غنطلع ترند في التيك توك. اول مرة صراحة الله داك الترند راه ما كيطلعلوش اي واحد، والحمد لله كاغيطي طلعت على الشريف، طلعت على العمير ديالي الله يخليها. خير عليكم الخوت العزاز الغاليين، السلام الله عليكم. نتمنى ان هذا الفيديو هذا يلقاكم بصحة جيدة وعافيه. نتمنى اللي شاف منكم هذا الفيديو يعطينا ال like وال partage ديالكم فضلا منكم وليس امرا. وكذلك اخوتي العزاز ما تنساوناش في اسفل الفيديو بتعليقاتكم ارائكم واستفساراتكم، باش الفيديو كيطلع بزاف ديال الناس وكيتشاف عند بزاف ديال الناس. المهم الاخوة والاخوات ما غنطولش عليكم في هذه المقدمة وغندخل معكم الى صلب الموضوع مباشرة. اليوم نحن قدام واحد التحدي كبير، قدام واحد التحدي كبير. هاد بنات البخوشه البارح راه كيتحداو المغاربة بصراحة، كيتحداونا حنا كمغاربه، كنقولوا بلي ان هادشي عيب وعار، وهادشي اللي كيديروا حشومه، وانهم كينشروا لينا الفساد، وانهم ينشروا لينا العهر ديالهم. خرجت لينا البارح بنتها كتقول لكم سبحان الله، انا ورويجلي طلعنا، ما كنتش كنتخيل اننا غادي نطلعوا ترند في التيك توك. وشي من ترند طلعتي فيه في التيك توك، كلشي كيعايرك، كلشي كيسبك. هذا هو ال trend، ال trend ديال الفساد، الترند ديال المسخ، الترند ديال العفن، trend اخوتي يفتخرون على اساس انهم طلعوا ترند بالمسخ. هذا تحدي كيقول لكم نتوما المغاربة وديروا اللي عجبكم، حنا والله لا تفكينا. هذا هو شوف كيسنيوها لكم. حنا كيقول لكم والله لا تفكينا، حنا مع هذا الشيء اللي كنديرو، حنا غنبقاو نخسروا الهضرة ونعايروا ونسبوا، ولكن قريب قريب غتكون المحاسبة، قسما بالله الا قريب غتكون المحاسبة. داكشي اللي كليتيه في الحدوره غتحطيه في العقبة. غير ارتاحي بنتي، غير ارتاحي وسالي وديري اللي بغيتي، على اساس ان داك الذكر اللي جالس حداك راه زعما شي راجل، هو راه كيقولها، راني قال لك انا تكرر بصح تكرر، حيت الراجل بزاف على بنادم يكون راجل بداك الصفات وبداك السمات، بزاف عليك تكون راجل، لان الرجال عندهم غيره، عندهم نخوه، عندهم شرف، وانت شرفك بعتيه، انت شرفك بعتيه. عرفتي باش بعتيه؟ من ضربت مرتك في خدك بحال هكا، شرفك غير سير له، بعتيه، الشرف تباع. من تبين لينا بحال هكا الصدر ديال مرتك ما بقاش شرف، هادي داياتها داياتها داياتها. البارح اخوتي العزاز باش تعرفوا بلي ان هاد القوم هادو مجرمين وحقاره وظالمين. البارح جاو بالعاني عند اختهم اللي كيسكنوا قراب الناديه باش ينوضوا شي هايلال. حنا شفنا البارح ام يامنه شدها واحد شي crise ولا ما نعرف، وداوها للطبيب المستعجلات. واش هاد الناس باغيين يطيحوا الروح؟ وعباد الله، وعباد الله، هاد الناس راه باغيين يطيحوا الروح. كنتمنى من السلطات الامنية تدخل. هادو راه كيقلبوا على شي دواء من جن، هادو راه كيقلبوا اخوتي العزاز على شي حاجة انهم يقتلوا عباد الله، هادو راه كيقلبوا على انهم يمشيو ما عرفتش، شي غيمشي للحبس، شي غيمشي للقبر. داكشي اللي داروه لخالتهم فتيحه باغيين يكملوه اليوم مع ناديه وعائلتها. اليوم كيف باغيين يكملوا داكشي مع ناديه وعائلتها، داكشي ما كفاهمش، داكشي اللي داروه الفاتحة ضربوها ليديها خلاو لها عاهة دائمة، ضربوا جداتهم اللي مرا كبيرة ومسنه ضربوها. اجي انت داك الرويجل، اجي بعدا، اجي انت البارح جالس عليهم في ال live البخوشه الحنينه الزوينة، انت وداك المنافق. او منافقين اخوتي وحق الرب الا منافقين. هذيك البنت البخوشه الصغيرة اللي كانت جالسة قدام الرويجل ديالها الذكر، وعاد كنت كتقول على امها، هي قالت بلي انها تطيح الكرش. واش فهمتوا؟ واش فهمتوني ولا ما فهمتوني؟ وهي قالت انا مالي، انا سوق، هي راه هي قالت بلي انا كطيح امها، كطيح الكروشه لعباد الله. وقلت لكم امها سحاره، امها كتمشي عند الفقهاء، امها هادشي هما اللي قالوا ماشي انا، هما ما تلبقونيش انا، راه هي قالتها. جا داك الرويجل ديالها الذكر قال لها سحاره، ما خلى فيها غير اللي يسوى واللي يصلح. خرجت حتى هي كتنتف في شعرها، ها السخط، ها رضا، انا سخط عليكم، انا دايرة لكم التركة ديال الفساد والعهر ولكن العيب ماشي فيكم، العيب في اللي متبعكم. والعفة اللي كيدعمكم، والعفة اللي مساندكم، واللي كيصيفط لكم الفلوس باش تسخنوا كتافكم وتطغاو علينا. ولكن نحن لكم حروبات، والله ما غنتفكوا معاكم، والله ما غنطلقوا منكم. اكل بكحل موراكم والله، وديروا اللي درتو ما تعلقش منكم. انا ديروا اللي بغيتو ديروا، انا ما تعلقش منكم، ما تعلقش منكم صافي من التالي، لانكم نتوما حكاره وظالمين. هذيك الانسانة جالسة في دارها وانتم اللي كتجيو تهجموا عليها دابا، وقدام الناس وقدام الشهود وقدام اي واحد، نتوما اللي جايين عندها دابا باش الا وقع شي مشكل ولا شي حاجة تحملوا المسؤولية. الا وقعت لامية منها شي مشكل او ماتت لا قدر الله، الله يحفظ والله ينجيها، او ماتت ولا شي حاجة، يتحملوا المسؤولية، يتحملوا المسؤولية، لانهم هاد الناس هادو كيقلبوا يا اما يمشيو للحبس يا اما يمشيو للقبر. واش زعما هاد امية منا واش ما عندهاش الرجال؟ راه عندها الرجال تبارك الله، راه عندها الرجال تبارك الله، راه عندها الرجال. واش كتقلبوا على انهم تصيفطوهم للحبس؟ واش كتقلبوا انهم تصيفطوهم للقبر؟ على ما كتقلبوا دابا نتوما؟ على ما كتقلبوا؟ بغيت غنعرف على ما كتقلبوا. كتقلبوا باش ان هاد الناس هادو يمشيو ينوضوا يدابزوا معاكم وتطلعوا ال AdSense. عندكم ال AdSense مقيحه، ال AdSense هاد الشهر مقيح، خدام هنا live كتقطع امك، تحلي انت، تسدي انت، تحل اختك، تسد اختك، يحل راجلها، تسالي راجلها، يحل راجلك. المهم مقيح ال AdSense هاد الشهر. AdSense كنتو كتدخلوا 6 7 8 10 ديال المليون، هاد الشهر هذا ربما غتفوت المبالغ خيالية. هاد الشهر اخوتي راه غتكون فايته 30 مليون، 30 ضرب على 30 العقبة اخوتي، غيطلع على 30. دابا راه كيطلعوا على 30 بزاف، والله الا بزاف. عيب. انا اللي بقى فيا هي كتقول لك انا ما كنتش كنتخيل انا وراجلي العزيز غادي نطلعوا ترند في التيك توك، ترند في التيك توك. انا زين الكلام اللي كتقولي، انا جيت بكاغيطي وتكركعنا في الصالون ودرنا البعابع. على هذا الترند هذا درتو البعابع في الصالون، درتو البعابع، oui درتو زعما البعابع. وشرحي لينا، عاودي لينا، عاودي لينا التفاصيل ديال البعابع، وراكم مازال ما كملتوش لينا. بغينا داك الشيء التطبيقي، دابا عطيتونا النظري، بغينا التطبيقي. حولينا سمحوا ياك الراجل قال لك كي démarrer ال train ما كتبقاش دير طط، لا كدير تر موتور نحينا. بغينا داك الموتور نشوفوه، بغينا نعرفوا واش vrai ولا ماشي vrai. باش عرفناكم انكم كتكذبوا، دابا عرفناكم كتكذبوا ولا بغينا نعرفوا واش هضرتكم صحيحه ولا طالقينها، ولا طالقينها على بنادم. بغينا نتاكدوا، بغينا نتاكدوا. ديروا لنا التطبيقي باش نعرفوكم واش كاينين ولا ما كاينينش. بغينا التطبيقي. ونعلة الله عليكم الى يوم الدين، نعلة الله عليكم الى يوم الدين. هادشي اللي غادي نقول لكم، نعلة الله عليكم الى يوم الدين. نتوما واللي كيساندكم واللي كيدعمكم واللي كيصيفط لكم الفلوس وكاملين، نعلة الله عليكم، لانكم باغيين تخرجوا على الاسرة، وباغيين توسخوا لنا هذا المجتمع، وباغيين تدخلوا لنا الدايات لهذا المجتمع، باغيين تدخلوا لنا الفساد لهذا المجتمع المغربي. ونحن كمواطنين كمغاربه كنحبوا بلادنا وكنموتوا على بلادنا وعندنا غير على بلادنا، غنبقاو نحاربوكم ولا للفساد ثم لا للفساد ثم لا للفساد، واجل لمحاربة هاد الفاسدين. وغنبقاو نحاربوكم لانكم انتم فاسدين. شنو كتصنعوا لينا الله اعلم. كتقدموا لينا الفساد، كتوريو لينا لوليداتنا والاجيال الجاية ها شنو ديروا باش تربحوا الفلوس، ها شنو ديروا اوليداتنا. بغيتو تربحوا الفلوس خرجوا ضربوا في الام ديالكم، في عكايزكم وفي خوتكم، وغتربحوا الفلوس وتربحوا الفلوس. حنا عائلات ديالنا المغاربة، عائلات المغربية مبنية على الاحترام، على التقاليد، على الحياة، على الحشمة، ما مبنياش على هذا العهر وعلى هذا الفساد. منين تجلس الام وتبدا تنشر لينا الفساد وتخرج عاوتاني بنتها وتعاود ما كاين لا حشمه لا حياة، وتجي بنتها تقول لكم اخوتي العزاز انا اول راجل، حاشاكم اخوتي والله ما نقدر نقولها لكم ولكن سمحوا لي، اول راجل تقبني هو هذا. يعني انك تصاحبتي راه قالتها بواحد المفهوم، نتوما ما بغيتش نحط الفيديو. انا ما نعش مع الصحاب، اول راجل هو هذا زغبني. شو على كلام كي داير، شو على كلام. انا نزل مني الدم، ما نزلش مني الماء، ما نزلش مني الشيء. تفو عليكم المسخين، تركة العهر والفساد. نعلة الله عليكم، نعلة الله عليكم، نعلة الله عليكم الى يوم الدين، وغنبقى نلعنكم الى يوم البعث. التركة المسخين. خوت العزاز، partager اللي عنده غير على هذا الوطن واللي كيحب هذا الوطن، كلشي partager وكلشي يدعم هذا الفيديو. ونزيدكم يوم الاثنين غتكون شكاية بهم، لان راه دخلوا جمعيات غيتحطوا شكايات. ديك الساعة تيوجدوا راسهم على هذا الكلام اللي كيقولوا. راه ما يمكنش انه ما يكونش عقوبات، ما يمكنش، حيت اي اجابه في المقول. ما يمكنش اي واحد يخرج لينا ينشر لينا العفن ديالو في اليوتيوب وغنبقاو ساكتين، راه ما يمكنش، impossible. اذا غتولي لنا زريبه، المغرب ولا زريبه، نخليو حنا بنادم عاد يضحك علينا. دابا خلينا الناس يبداو يضحكوا علينا. المغرب غادي في واحد التقدم، في واحد الازدهار زويون، كيجيو لينا هاد المعفنين يضحكوا علينا عباد الله. اخوتي والمغاربة واصحاب الجالية، راه هادو راه ما كيمثلوناش. اللي عندها شي جاره اسبانيونيه، فرنساويه، ايطالية، جزائرية، تونسية، مصرية، هادو راه ما كيمثلوناش، هادو راه كيمثلوا نفوسهم. ما تبقاوش تقارنونا بهم، راه ما تبقاوش تقارنونا بهم. حنا راه كنمثلوا نفوسنا وكنمثلوا الاسر المغربية الاصيليه الشريفة العفيفة. راه ما حنا هادو راه ماشي اسره مغربية، هادو جايين من شي تيرة. هادو شوف، هادو بصراحة ما السبب الهجرة القرويه هي. انا بصراحة هذا الفيديو هذا غنهزو غادي نديرو في واحد السيدي هذاك الشيء هذا، وغنزيدو في واحد الملف ديالي ديال باش حتى انا كذا غنقول لهم انا ها علاش واحد قرب غنديرو في واحد الملف ضروري، خصني هذا الفيديو غنزيدو في واحد الملف. ترى بزاف هاد العياقات، تفو عليكم المسخين.